الذي تشربه الآن أقدم من كوكب الأرض؟ نعم، هذا السائل البديهي هو اللغز الفيزيائي الأعظم. أهلا بكم في رحلة جديدة من برنامجكم علم الحياة. في عالم الفيزياء هناك قاعدة ذهبية لا تتبدل: كل المواد تتمدد بالحرارة وتنكمش بالبرودة. ولكن عندما نصل إلى الماء تتوقف قوانين الفيزياء المعتادة، ونقف مذهولين أمام الظاهرة الأغرب: شذوذ الماء. الماء يبرد مثل باقي السوائل، ولكن ما إن تصل حرارته إلى 4 درجات مئوية حتى يقرر التمرد على كل قوانين الفيزياء. يحدث انقلاب كوني عجيب، بدلاً من أن ينكمش ويغرق يبدأ الماء في التمدد ويصبح أخف وزناً ليصعد إلى السطح كقشرة دافئة. لو لم يخرق الماء هذه القوانين لغاص الجليد في الأعماق، ولتحولت محيطاتنا إلى مقابر جليدية مظلمة، ولانتهت قصة الحياة قبل أن تبدأ. هذا الشذوذ ليس صدفة، بل هو عناية إلهية صممت هذا السائل بدقة ليحمي الكائنات البحرية في دفء الأعماق بينما يتجمد العالم في الأعلى. وإذا دخلنا إلى عالم الكيمياء المعقد نجد العلماء يقفون مذهولين أمام تصميم هندسي يحبس الأنفاس. جزيء الماء الصغير يتكون من ذرة أكسجين وذرتي هيدروجين. هذا أمر يعرفه الجميع، ولكن السر الخفي هنا أن هذه الذرات لا ترتبط ببعضها بشكل عشوائي أبداً. إنها ترتبط بزاوية ميل دقيقة جداً محسوبة بميزان إلهي تبلغ تحديداً 104.5 درجة. ماذا يعني هذا الرقم؟ هذه الزاوية الصغيرة تحول قطرة الماء إلى مغناطيس صغير جداً، وهذا المغناطيس يجعل الماء كالمفتاح السحري يقترب من المواد الصلبة، ويستخدم قوته المغناطيسية ليفكك أعتى وأصلب الروابط بينها ويذيبها بهدوء تام. هذا الميلان الميكروسكوبي هو ما يحول قطرة الماء إلى مغناطيس يقهر الصخور ويبث الحياة في جذور النباتات. باختصار، كل نبضة حياة في النباتات والحيوانات وحتى دقات قلبك تعتمد حرفياً على هذه الزاوية المعجزة. زاوية لو تغيرت بمقدار شعرة لانتهى وجودنا تماماً. والآن ضع معي قطرة واحدة فقط من هذا الماء تحت عدسة ميكروسكوب المكبرة. خلف هذا السكون الخادع لقطرة الماء تختبئ مجرة كاملة، عوالم خفية تطحن بعضها بعضاً في معارك شرسة للبقاء. إنها مجرة ضخمة تعج بحياة صاخبة وعالم سري متكامل. كائنات عجيبة كالأميبا والبراميسيوم تتحرك بمحركات ذاتية دقيقة لا تتوقف عن الحركة، تتغذى، تتزاوج، بل وتخوض حروباً شرسة من أجل البقاء. إنها معركة حياة أو موت طاحنة تدور رحاها كل ثانية داخل ساحة حرب لا ترى بالعين المجردة. ولكن الصدمة الأكبر ليست فيما يحويه الماء من كائنات دقيقة، بل في القوة المرعبة التي يملكها عندما يغضب. وفي هدوئه اللطيف يملك الماء قوة سرية أخرى. إنه الفنان التشكيلي والنحات الصبور الذي شكل ملامح وجه الأرض. بقطراته الصغيرة وانسيابه المرن الدؤوب يستطيع الماء منفرداً أن ينحت الجبال الصماء ويشق الصخور والأخاديد العظيمة عبر ملايين السنين. ولكن احذر أن تنخدع بهذا الهدوء، فلهذا السائل السحري وجه آخر غاضب ومدمر وقاهر لا يمكن ترويضه. عندما تتزلزل قيعان المحيطات وتغضب يتحول الماء إلى وحش كاسر. تتشكل أمواج تسونامي كجدران مائية عملاقة لتبتلع مدناً بأكملها وتمحوها في لحظات معدودة. وإذا دخلنا معاً إلى مختبرات الفيزياء الحديثة سنجد الماء يتلاعب بعقول أعظم العلماء. يقوم بذلك عبر ظاهرة مستحيلة تسمى النقطة الثلاثية للماء. هي عبارة عن درجة حرارة وضغط محددين بدقة مرعبة.
عندهما يتواجد الماء في حالاته الثلاث معا في نفس اللحظة، فتراه يغلي بعنف ويتبخر ويتجمد كالثلج ويسيل كالسائل، كل ذلك داخل كأس واحدة. ولننزل الآن إلى أعمق وأظلم مكان، خندق ماريانا. هناك لا يوجد أي ضوء، وفي هذا القاع المخيف تنفجر مياه مغلية من براكين تحت الماء، مياه حرارتها قد تصهر المعادن. المنطق البشري يقول إنه مكان ميت، ولكن هذا الماء يعج بالكائنات التي تعتمد على حرارة هذا الماء لتعيش وتتكاثر بدلاً من ضوء الشمس. ولكن أعظم أسرار هذا الماء لا يقبع في قاع المحيطات، بل داخلك أنت. دعونا ننتقل إلى أعماق هذا الهيكل البشري المعقد. أنت في حقيقة تكوينك لست سوى كتلة من الماء تمشي على قدمين فوق الأرض. دماغك الذي يفكر الآن ويبتكر الحلول يتكون في حقيقته من 73% من الماء الصافي. الماء هنا هو الناقل الكهربائي الأساسي الذي يسمح لملايين الإشارات العصبية أن تنتقل بين خلايا دماغك. ولو عدنا لبداية حياة كل واحد فينا، سنجد أننا جميعاً بدأنا حياتنا كغواصين صغار، نسبح في محيط سري خاص بنا. هذا المحيط هو الماء الذي يحيط بالجنين داخل بطن أمه، ما يسميه العلماء السائل الأمينو سي. هذا الماء ليس مجرد ماء عادي، إنه يعمل كوسادة سحرية مليئة بالمياه تمتص أي صدمة لحماية هذا الكائن الضعيف، وتحافظ على دفئه طوال 9 أشهر. ولكن المفاجأة التي حيرت العلماء هي عندما قاموا بتحليل نسبة الملح في هذا الماء داخل الرحم. هل تعلم ماذا وجدوا؟ وجدوا أن طعمه ونسبة ملوحته تشبه تماماً مياه محيطات الأرض القديمة التي بدأت فيها أول شرارة للحياة. كأن كل إنسان منا يعيش قصة نشأة كوكب الأرض من جديد داخل قطرة ماء في رحم أمه. وهكذا تستمر أعظم دورة مغلقة للحياة على وجه كوكبنا. هل تعلم أن كمية الماء الإجمالية على الأرض هي كمية ثابتة تماماً؟ لا تنقص قطرة ولا تزيد قطرة منذ ملايين السنين. هذا يعني حقيقة مذهلة لا يستوعبها العقل. قطرة الماء العذبة التي تشربها أنت الآن هي نفسها تماماً التي ارتوى منها قوم نوح، أو ربما شربها أحد المصريين القدماء وهو يبني حضارة خلدها التاريخ على مر العصور. ولكن لحظة، من أين جاء كل هذا الماء في البداية؟ عندما وجه علماء الفلك أعظم تلسكوباتهم نحو النجوم البعيدة صدموا. لقد اكتشفوا سحباً هائلة وعملاقة من البخار تسبح في الفراغ الشاسع بين المجرات. هذا الاكتشاف العظيم يعني شيئاً واحداً، أن الماء الذي نشربه لم يولد هنا، بل هو مسافر فضائي قديم قطع مليارات الكيلومترات بين النجوم ليستقر أخيراً في أرضنا ويمنحنا سر الحياة. ختاماً لهذه الرحلة من بصمات الإعجاز الإلهي الذي لا حدود له، ففي الوقت الذي يبحث فيه البشر عن سر الحياة في المختبرات، كان القرآن الكريم قد أوجز الحقيقة كلها قبل 1400 عام بيقين مطلق. وجعلنا من الماء كل شيء حي. هذا السائل المبارك الذي سكن الأرض بقدر وارتوت منه الأمم عبر الدهور، لا تنظر إليه كمجرد سائل، بل تدبر فيه كآية إلهية خالدة. إذا كنت مستعداً لكشف المزيد من ألغاز هذا الكون والتاريخ في رحلتنا القادمة، فتأكد من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكون أول المسافرين معنا. وقبل أن ترحل، أخبرني في التعليقات ما هي أكثر معلومة صدمتك اليوم عن الماء. شكراً لمتابعتكم، وإلى اللقاء.